خوتي خواتاتي، السلام عليكم. كما وعدتكم، اليوم غادي نوريكم واحد الطريقة بسيطة جدا باش تعرف الهاتف ديالك واش مخترق او لا. لاحظنا انه اكثرية الهواتف اللي تتم اختراقها باستخدام بعض التطبيقات، واللي سبق لي وشرحتها ووريتكم في la chaîne YouTube كيفاش انه من السهولة يتم التجسس على الغير باستخدام هذه التطبيقات. فالتطبيقات ما يمكنش انها تثبت في الهاتف ديالك ويقدر هذا الشخص يتجسس عليك الا بانه يوقف واحد الخاصية عندك في اندرويد، عاد يقدر انه يثبت هذا التطبيق ويتجسس عليك. وبالتالي هذه الخاصية اللي غنشرح لك دابا، الا لقيتيها معطلة عرف راه الهاتف ديالك راه شي واحد تيتجسس عليك. وبطبيعة الحال الا كان عندك فضول بغيتي تعرف شكون هو، حنا راه ممكن نساعدوك. تقدر تصيفط لنا غير message في la page ونقدروا نساعدوك باش نعطيكم مجموعة من المعلومات حول هذا الاختراق. المهم، ما نطولش عليكم، نوريكم هذه الخاصية اللي ما خاصكش تلقاها désactivée في التليفون ديالك. اول حاجه، كتجيب تليفون، كتمشي Play Store، من بعد كتجي لهنا اللي كاين ديك التصويره ديالك، كتجي لهنا Play Protect، تكليكي هنا. لقيتيها هكا désactivée، عارف راه شي حاجة qui ne va pas في التليفون، شي واحد مديزاكتيفيها، لان ما يمكنش ديزاكتيفيها غير راسها. يعني باش يثبت داك البرنامج خصو يديزاكتيفي ليك هاد اللعيبة هادي. كاين اللي غيسولني: واخا، ولا درت turn on؟ الا درتي turn on، بطبيعة الحال راه غيسكاني، غيلقى شي حاجة غيسوبريميها. ولكن الا كنتي، حيت هذا المشكل كيوقع لنا مع الناس، كاين الناس اللي كيلقاو اختراق وتيسوبريميو، ومن بعد تيجي يقول لك: عافاك اخويا، بغيتك تعاوني نلقى شكون او لا نعرف معلومات. سوبريميتي، صافي، ما عندي ما نعاونك. الا كنتي لقيتيها désactivée وباغي تعرف شكون او لا باغي تعرف اش واقع، ما ديزاكتيفيهاش، تواصل معنا في la page.